السلام عليكم. اليوم معنا فيديو جديد غادي نقدمو طريقة تحضير طاجين ديال الدجاج بالخضر. نبداو على بركة الله. كنقطعوا البصلة هي الاولى، كنضيفوا الزيت البلدية، زيت زيتون، وكنضيفوا الدجاج، ثومه محكوكه، الملح، سكينجبير، الخرقوم، فلفل اسود، ابزار، قرفه، وكنخليو هاد العناصر حتى كتندمج مع بعضياتها. كنضيفوا القزبر والمعدنوس اللي مقطعين، ودابا غادي نضيفوا الخضرة. نبداو على بركة الله. كنضيفوا الجلبانه، خيزو، كنستمروا بهاد الطريقة هذه. الطاجين كيجي زوين ولذيذ صحي. كنضيفوا البطاطا، كنستمروا حتى كنكملوا جميع الخضر بهاد الطريقة بهاد الشكل هذا. كنضيفوا الملح للخضره، سكينجبير، البزار، خرقوم، باش كتجينا الخضرة بنينه. كنضيفوا الحامض، والفلفله الحارة كتزيين، ونضيفوا له الماء فاش غادي يطيب، قياس الكافي اللي غيطيب فيه الطاجين. نغطيو عليه ونخليوه يطيب. وها هو الطاجين ديالنا بعد ما طاب، كيجي بهذا الشكل هذا زوين وبنين. قدموه بالصحة والراحة، وشكرا.